تفضلي. ميرسي. بدك شيء ثاني؟ جهزي لنا الفطور. okay. bonjour. bonjour. كيفك اليوم؟ منيحة أحسن. إنه امبارح عملتي حالك وطلعتي نمتي على أساس راسك عم يجعك. سلامة راسك. لا عن جد كان راسي عم يوجعني، ما بعرف يمكن لأنه إلي زمان ما سهرت عجقة وطجقة وهيك. okay لا تزعلي من كرم، كرم بيحبك كثير وانتي اخته الوحيدة. إذا عصب عليكي رح يكون عصب لأنه خايف، بخاف من كل الناس اللي حواليكي، انتي مسؤوليته. عن جد يعني أكيد ما بدك مين يقلك عن كرم. كرم أنبل إنسان ممكن تقابليه بحياتك. شكلك صرتي تعرفي منيح. بتعرفي لولا كرم أنا عن جد كنت ضعت، تحديدا من وراء أنس وحاتم كانوا ضيعوني. بدك تعلميني على كرم؟ أنا يلي بعرفه قد حاله ما بنخاف عليه، بعدين بيعرف يلعبها كتير صح. مو بس هيك، يعني هو بيتعامل مع الأنثى بأسلوب كتير حلو، لك رجال. كيف يعني؟ قصدي إنه احكي لي عن رجال ومرته وقت يكونوا لحالهم. لا ما حقلك، لأنه عيب قلك هيك شيء، هي اسمها أسرار. هلا في أسرار علي؟ بدك يعني ضل هبلة؟ احكي لي. هلا بدك تقنعيني إنه وحدة بعمرك ما بتعرف أي شيء عن هاي الشغلات؟ بعرف، بحكوا لي رفقاتي، بس يعني بيقولوا عم يكذبوا عم يبالغوا، أنت ما حتخبي علي، احكي لي. okay شوي. مو حاسس إنه في شيء مو طبيعي؟ لا أكيد لا، هن عم يحاولوا يتقربوا، يعني عرفتي شو؟ فلعبة جديدة. هلا أنا ما بعرف أنت ليش وافقت، يعني من الأول كان فيك تعتذر حبيبي. لا حبيبي لا لا بالعكس، يعني هيك بضل قريب منه وبنشوفه. طبعا أحسن هيك، على الأقل فيكم تلعبوا فيهم كيف ما بدكم، لأنه بس الغبي اللي بفكر إنه ما في حدا أذكى منه. برافو عليك. يسلم لي الذكي. أنا على فكرة إذا مستوى الذكاء كله بالعيلة هيك أنا رح أطلع برا. أنت الخير والبركة هبوش حبيبتي. سلطة هون كثير طيبة، كرومة حبيبي، اطلب لنا صحن سلطة ثاني. تكرم عيونك. يا حبيبي اطلب لها يلي بدها إياه، أنا بدي أقوم غسل، قومي معي؟ لا. okay يلا. لا تتأخري. أكيد. عمري. نعم. لساتك زعلانة؟ شو رأيك؟ حبيبي انت استفزيتيني، مشان هيك عصبت، ما قدرت اتحكم باعصابي. غرت علي؟ حبيبها؟ طبعا غرت عليكي يا مجنونة. أنا بحبك بحبك وكل شيء عم بعمله هلا مشاني ومشانك، فهميها بقى. فهماني، وأنا بحبك، لو مو بحبك ما بعمل كل هاد، ما باخذ وبعطي لهي الدرجة، شو فيي أعمل أكثر من هيك؟ ولا شيء، روقي، خليكي رايقة. اطلب لي سلطة. ماشي حاضر، بطلب لك سلطة. قوم تعال لعندي، عاوزتك كتير ضروري. شو جنيتي؟ ناطرتك، ودير بالك تسكر موبايلك. عمري شو عملتي انت؟ جنيتي؟ ليش قفلتي الباب؟ لا ما جنيت، مشتاقت لك، بعت لي رسالة انه لك عندي صلحة. يا مجنونة، جنونة. تسمعنا ايه تسمعنا، بدي اشوفك، مشتاقت لك. انا مشتاق لك، انا مشتاق لك، خلص. انت زوجي. ايه انا زوجك بكره، بكره. اكيد بكره، خلص اكيد. اعطيني مفتاح. وعد. وعد، وعد عمري انت. شو بدك؟ هاتي يلا، هاتي هاتي. كرم، بتعرف بكره اذا ما اجيت ما؟ الله بقى عمري، يا عمري، يا عمري، يا عمري، يا حياتي. يلا حبيبي، بكره بكره بشوفك.